صباح الخير. شتا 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 رهيب رهيب رهيب. الدنيا عايمة عايمة مية. الجو ده عايز حاجة سخنة بقى وتشتغلي كده بقى اي حاجات خفافة كده عشان تستمتعي بهذا الجو التحفة. نعمل بقى الاول كده ايه فطار سريع. انا بستخدم ده شوفان مع الشوكولاتة مع البندق والزبيب، طعمه تحفة، طعمه حلو جدا. هجيب عليه بقى الحليب. عايزة تعمليه بحليب ساقع بس سيبيه شوية. ده سخن يعني انا مسخنة اللبن بتاعي كده. الشوكولاتة بقى بتدوب تديله طعم حلو، يعني بسيبه كده بس دقيقتين 3 لحد ما الشوفان ينفش كده شوية في اللبن بس كده. بعد كده بقى هعمل ايه؟ هعمل كوباية من النسكافيه. هاخد المج بقى بتاعي كده وانا جايبة فين اهو النوع ده. هجربه، مجربتوش قبل كده. ده لاتيه طعم اللي هو العادي. هفتحه بقى كده واجربه. احط عليه بق لبن كده صغير وبعدين نكمل ميه سخنه. ميه ونقلب. تمام، نحط ده بقى كده على جنب ونشوف هنكمل نعمل ايه. عايزه اعمل كيك شوكولاته. كان ده لقيت النوع ده في كازيون كان عامل 10.5 فقلت اجربه. بتحطي 3 بيضات عليه 3/4 كوبايه زيت عليه نص كوبايه ميه. هحطهم بقى كده على بعض وهضربه وهقول لكم هيطلع معانا ايه في الاخر. تمام. لقيت عندي كمان الحاجات دي اللي هي السبرينكلز الملونه دي. اديها كده رشه كمان ايه دلع بقى ندلعهم كده. يبقى عملنا ايه؟ تورتايه صغنطوطه كده في السريع، حاجه كده ايه حلوه سريعه. نروح بقى نعمل ايه؟ نعمل الغدا. نعمل بقى كده ايه فنجان قهوه، كوبايه قهوه. وهعمل ايه دلوقتي؟ هروح انضف الشباك السلك بتاع المطبخ. بصوا ده الشباك انا عملت بس بدأت كده في الجزء ده. بجيب شويه ميه واريال عادي خالص مفيش اي اضافات والفرشه الخشنه دي وبحط فوطه كده ازنقها بس كده في الشباك عشان تشرب لي الميه واللي هتنزل. واجي كده اهي بصوا شايفين الفرشه بتخلي الدهون تطلع اهي كده. تمام. وبعدين بجيب ميه من الحنفيه وانزل كده عليها
شايفين؟ فبتاخد التراب كله وتنزل اهو. خلاص هكمله بقى كله بنفس الطريقه دي. بصوا بقى الاختلاف، شايفين الشباك نضف ازاي؟ مهم بعد ما تعملي بالفرشه وتعملي بالميه فوطه كده قطن لازم تكون نضيفه، وتروحي مسحه بيها هتلملك كل فتافيت بقى التراب اللي بتبقى لازقه دي اللي ما بتطلعهاش الفرشه، هتطلعها خالص. دلوقتي هجيب ايه ده؟ معطر. انا بجيب ازازه كده من عند العطار، عنده بيبقى روايح كتير قوي، يعني عندنا هنا في اسكندريه ماضي بيبيع روايح اللي انت عايزاه، ليمون، نعناع، لافندر، اللي انت عايزاه. بتجيبيه وتحطيه على لتر ميه، نقطتين على لتر ميه، وبحط عليهم شويه جنرال، حاجه بسيطه قوي. وهبدا بقى ان انا ارش كده، بيدي بقى ريحه تحفه. بس كده بخه كده بسيطه. وكمان بالليل بعد ما بخلص المطبخ الرخامه بتاعتي يعني هو جه عليها اهو حاجات بسيطه، هروح جايبه كده فوطه واروح برده مسحاها اهي. بيدي برده ريحه ونظافه كده الصراحه للمطبخ، حلوه قوي. اللي كانت قايله لي على الفكره دي واحده صاحبتي يعني، وانا جربتها وفعلا لقيت المطبخ كده تدخليه تلاقي ريحته فريش كده، ريحته خصوصا لما تبقي جايبه ليمون، نعناع، بيدي ريحه يعني تحفه. جربوها وقولوا لي رايكم فيها ان شاء الله. حاجه تانية، وانتي بتعملي الشباك لو تحتيه فيشه زي دي، حطي عليها فوطه او حاجه علشان ما يجيش عليها ميه، وتشيلي طبعا منها الكهرباء. وبعد ما تخلصي تنشفيها كويس جدا، وما تحطيش فيها فيشه الكهرباء على طول، يعني سيبيها حتى يعني لو جه عليها ميه سيبيها شويه، ما تستخدميهاش على طول، بس تتاكدي ان انت في الاول ان شاء الله حتى تحطي عليها كيس بلاستيك وبالسوليتاب كده علشان ما يجيش عليها اي ميه وما تحصلش مشاكل ايه ان شاء الله.